السلام عليكم البنات والخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. اليوم البنات غنجيب والخواتات كلكم بحال بحال. اليوم غادي نزوق معكم هذا النسطوق. هذا هو الزواق ديالو كيفاش كيجي. بالنسبة اللي بغات ديرو في الجلابه ولا في القميص ماشي مشكل، كيجي زويون، يعني يصلح للجلابه والقميص بجوجهم. هانتوما هاد الزواق كيفاش كيجي. دابا بقات هاد الكوزه هادي غادي نوريكم الطريقة ديال الخدمة ديالها كيفاش كندير بحال هنا. بالنسبة الاخوات كنبغيو نزوقو، يعني كيكون عندنا واحد الموديل كنبغيو موديل اخر جديد ولا ما كانش عندنا ولا شي حاجة. دابا انا غنقاد الثوب وغادي نرجع معكم. دابا غادي نبدا معكم ان شاء الله. غادي نبدا معكم بهادي، بهاد الرباطيه هادي، وكنديروا هادي وعاد هاد لي بريدات. دابا غادي نحسبوا هاد التقيبات هادو. غنحسبوا هنايا 1 2 3 4 ها 5. هنا كنهزو هذه 5، نهزو هكا ولا هكا بحال بحال. ندير الخيط بعدا مبروم على 3 الشعرات. قد الخيط ديالي. كنهزو هاد 5 هادي، كنضربو في هاد العوينة، كنرجعو هنايا، كنخرجو في الثاني، كنبداو نطلعو في كل غرزه. كنجيو لهنا عاوتاني كنهزو هنايا، ضربنا 3، غادي نضربو غرزه الرابعة. ديال الرباطيات راهم ساهلين في الخدمة. دابا هنا عندي 5، غنبدا نقص. دابا هنايا من هاد الجهة كنبدا نهبط في الغراز حتى كنوصل 5 د الغرزات كنهزهم. دابا غنبقى نقص باش نطلع نقص الرباطيه ديالي. من الفوق كنقص ومن التحت كنقص. هانتوما عاوتاني هنايا ها هي وحده الاخيرة اللي بقات، هي هذه. دابا غنحسبوا شحال خلينا هنا ما بين هذه وهذه. عندنا 2 غرزات. دابا من بعد ما خليت 2 غرزات هنا ما بين هاد الرباطيه وهاد les brides اللي غندير، يعني بحال هذا. دابا غادي نهبط هنايا، غادي نهز 4 د الغراز، 4 د الغرزات. بالنسبة اللي كتعرف الراندا راه عارفه 4 د الغرزات. دابا غادي نلوي الخيط ديالي على الابره. غادي نلوي 11 تلويه، 11 تلويه بركة صافي. وكنبدا نهبط في هذا الخيط ديالي هكا. الا جاكم غليظ بقاو ديروا له غير هكا بصبعكم كيبقى رقاق. دابا غادي نرجع في نفس البلاصة هنايا من التحت، وكنبدا نطلع ثاني غرزه اخرى فوق هادي. عاوتاني غادي نطلع غرزه اخرى من هنايا من الجهة التحتانيه، غنطلع غرزه اخرى ثاني. عاوتاني غادي نلوي 11 تلويه. كبار كبيرة. دابا غادي نرجعو ثاني هنايا البنات، وغنخرجوا هنايا كنبقاو نطلعوا غرزه بغرزه. كما كنطلعوا غرزه من هنا من الفوق حتى من هنا كنطلعوا بغرزه. دابا غادي نطلع ثاني هنا الغرزه. دابا غادي نلوي ثاني 11 تلويه. دابا غنرد الخيط ديالي هنا النيت، نخرج هنايا. بصراحة هاد l'hybride راه ساهل، ندخل يدي من التحت باش ما نمشيش نخيط الثواب بجوج. نديرها هنايا، غادي نلوي ثاني 11. ندير ثاني هنايا كما كنلوي 11 تلويه. كنضربوا الخيط بعدا كنخرجوه من هنا، عاد كنرجعوا لهنا كتاني بغرزه فوق هذه، عاد باش كنديروا ليبريد. نضربو ثاني هنا، كنخرجو وحده، نتوما يا البنات. دابا كملت هاد الجهة، دابا غادي نرجع باش نطلع ثاني الجهة الاخرى. ندخلو ثاني هنا الابره ديالنا في نفس البلاصة، غادي نردو الخيط ديالنا هنا، غادي من هنا كذلك بحال قبيلة. عاوتاني غنطلعو بغرزه من هنا. دابا الطريقة هنايا انتم فهمتوها، انا غنكمل هذه حتى لهنايا وغادي نرجع معكم باش ندير معكم هاد l'hybride هذا. دابا خواتاتي والبنات، هانتوما بعد ما ساليت هاد الزواقه هادو هاد ليبريدات، دابا غادي ندير معكم هاد ليبريدات هادو بحال اللي هنايا كنعمرهم بالعقيق. انا غندير معكم هاد الزواق ان شاء الله يا ربي، هاد الكوزه كلها غنكملها معكم. وخلاص هادو اللي في الجناب راه ساهلين، غير رباطي بحال اللي كندير هنا، بحال درت هنايا، وكنديروا غير النص ديال هادي كنديروهم هنايا. تبداي من الراس وكتبقاي مهبطه، وعاوتاني كترجعي مهبطه من هاد الجهة، كيجيوك زوينين. دابا غادي نبدا معكم هنا. دابا غادي نحسبوا ثاني هاد العوينات هادو 4، انا عندي هنا 4 ونحسب من هنا ثاني 4. نهزو هاد الخويط هذا، من ما كنحسبوا 4 كنهز هاد الخويط، كنرجع في البلاصة، كنمشي النيشان ديال الخيوطه، كنهز 3 حتى من هاد الجهة. راه عندي 3 ديال العوينات بقاو لي هنايا، 3 ها 4. خرجت منها الابره، نخرج الابره ديالي وغادي نرجع في نفس البلاصة فين ضربت قبيلة. دابا غادي نلوي هنايا عندي 23 تلويه. كنخرج هاد الخيط ديالي. كنرد الخيط ديالي الابره ديالي هنا في نفس البلاصة. كنطلع ثاني هنايا 3 4 يا ربي عفوا، 1 2 3 4. غنخرج في هاد العوينة الرابعة. دابا عاوتاني غادي نجي لهنا، عندي 3 ديال الغراس، نخليها غرزه الاولى الثانية الثالثة. هنا فين غادي نهز ثاني غنخرجوا النيشان ديال الخيط، غادي نلوي ثاني كذلك 23 تلويه. صافي من بعد ما كنجبدها مزيان كنثبتها هكا، كنرجع ثاني في نفس البلاصة ديالنا ثاني كنحسب هنا، كنخلي 4 ديال الضربات، 1 2، كنخرج هنا في الرابعة. ثاني كنهز ثاني هنا 3 الغرزات، كنهزو ثاني 3 بحال قبيلة. كنلوي ثاني 23 تلويه. هانتوما البنات الطريقة راها ساهله ديال هاد l'hybride هذا. البنادم فاش كيدير راسو فشي حاجة راه بجهد الله كيوصلها، كيتعلم دغيا دغيا. دابا كملنا هاد الجهة، دابا غادي نرجع هنايا للجهة الاخرى، غادي نخرج الابره ديالي من هنا، كنخلي غير غرزه ما بين هذه وهذه، نخرجها من هنا. دابا كنهز 3 عاوتاني من هاد الجهة، كذلك غنطلع هاد الجهة بحال الاخرى، غندير الوثاني 23 تلويه. جاتكم الغليظة يا البنات بقاو تحلوها وعاودوا تلويوها باش تجي رقيقه، ما تجيش غليظة بزاف على هذا الشكل هذا. هي جات زوينة. نردوا الابره في بلاصتها وغادي نطلعوا ثاني من هاد الجهة على حساب هاد الجهة ثاني، نحسبوا 4، 1 2 3 4. نخرجوها بالضربه الرابعة، 2 3 4، هي هذيك. نهزو تاني هنا 3 د الغرز، دابا من هنا عندنا 1 2 3 4، حتى من هنا غادي غنكمل معكم وحده اللي بقات لي هنايا، وغادي نرجع باش غادي نركب معكم هذا العقيق هذا اللي درت هنايا. هانتوما خواتاتي من بعد ما كملت رجعت كندير العقيق. دابا درت هذه، انا غندير هادو معكم ان شاء الله يا ربي. كندخلوا العقيقة ديالنا في الخيط، كندخلو من هنايا، كندخلو هنا في جنب هاد ليبريده هادي بجنبها، كنخرجوها ثاني في الاخرى باش حتى هي ندير لها نخرجها هكا. تجيو هكا على هاد الشكل. كذلك التركاب ديال العقيق راه ساهل، اي وحده غتقدر باش تركبو. عاوتاني كندخل الابره ديالي هنا، نجي تاني لهادي، ندير العقيقة تاني ديالي الرابعة. نجي هنايا ما بيناتهم، نضرب ثاني هنايا، نضربها ثاني في.